مش عشان اوسيكم عند راح، لميتنا النهارده عشان اسمعكم كلمتين وممكن يبقى اخر كلمتين. خير يا سيد. ابوكم زمان كان دايما يقول لي خلي بالك من روحك يا سيد، كان بيخاف دايما انها توزيني على السكه الغلط، السكه اللي تضيعني وتضيعكم مني. وهو حصل، ركبت السكة ودعته مني. ولما كل واحد فيهم كان بيقع كنت هقول لنفسي اقف يا سيد، ارجع وابدأ من جديد، بس الحرام دايما كان ملازمني. وكان سيد بوخارست كان واقف بيني وبين سيد جدل، لحد ما سمعت صوت، لحد ما سمعت صوته آخر مرة في التليفون وهو بيقول لي سامحني يا سيد. حسيت ان لازم اقول لكم كلكم حقكم عليا. احنا خدنا حقنا منك من ياما. لما شفتك يا جدي وكل واحد فينا جاي عليك بيوجعك وانت زي ما انت واقف تستلقى الوجع ومفيش على لسانك غير كلمة واحدة، اخواتي يعملوا اي حاجة وانا راضي، احنا ملناش حق عندك يا سيد، انت يا اخويا اللي ليك حق عندك. نصرة بتتكلم صح يا سيد، مش انت بس اللي غلطت، احنا كلنا غلطنا وانا اولكم. لما صغرت نفسي وحسيت اني ماليش قيمه ومشيت في سكه ما كانتش بتاعتي اصلا، انت ما ضيعتش حد، محدش فينا واقع الا في الحفره اللي عملها لنفسه، ولو رحاب صغرت قدام نفسها أنا برضو كنت فاكرة نفسي إن أنا كبرت أوي. كبرت لدرجة إن أنا ما بقتش شايفاكم. لحد ما تهت. ما عرفتش أرجع. كلنا غلطنا يا سيد. ودوسنا على بعض. إلا أحمد. الوحيد اللي غلط في روحه من غير ما يغلط في حد فينا، عمره ما طلب حاجة زيادة عن حقه لحد ما راح، بس علمنا حاجة، خلانا كلنا نقف ونعيد الفيلم من أوله ونتفرج عليه لقطة لقطة. عشان اللي كسبان يعدي والخسران يعيده تاني. طول عمري بتفرج على الدنيا من بره، ولما افتكرت اني هكسب خسرت في ساعتها، خرجت لا ليا ولا عليا، في مكاني احلى كسر. حتى لو في مكانك الحال محتاجه اللي يكون جنبك ويراعيك ويخاف عليك. قصدك ايه يا سيد؟ صلاح قال لي وطلبك مني. أنا مش بقول لك كده عشان تفكري ولا تحطي الموضوع في دماغك.
اقلبوا لي كده عشان لو عايزاني فعلا ابقى مطمن عليكي. اقبل يا رحيم، انا طول الوقت كنت فاكره نفسي ان انا كسبانه، وانا كل يوم بخسر اقرب الناس ليا. انتي لما جيت عليكي، واحمد لما ما حاولتش افهمه، حتى كنت هضيع نفسي كمان عشان خاطر اقبال يا رحيم. خليني احس ولو مره واحده اني كسبانه في حاجه قصاد كل اللي انا خسرته في حياتي. محدش لقى الخساره قدي لما سبت البيت ده وكشفت ظهري. نصرة دي ملهاش اي قيمه من غير اخواتها. لما رجعت هنا واتدفيت بيكم كلكم، انا بقى يا اخويا لا كنت كسبانه وخسرت، ولا خسرانه وكسبت، ولا حتى زي الحياة لا ليها ولا عليها. انا ما دخلتش في السكه دي من بابها، انا ما كنتش بتمنى من الدنيا دي غيرك يا سيد. اللي كل واحد فيكم عرف تماما ولا الجدل. ايوه يا اخويا، العلقه كانت بالدم وهرها غالي. عندك حق ابو النصر، انا كده اطمنت عليكم. يعني ايه اطمنت عليك؟ ما انت يا اخويا في وسطنا وحاسه تملي علينا الدنيا. اجرأ يا سيد، اخويا هتفارق. انا فرحان بيكم، كفايه ان انتوا رجعتوا واتلميتوا زي زمان. شكلكم بقى يفرح ويشرح القلب. قصدك ايه يا سيد؟ انت ماشي؟ ايوه، رحب لازم امشي عشان نجمع صوره حلوه زي دي. ما ينفعش ابقى واقف جواها طول ما انت براها. ملهاش عايزه، وانا لازم امشي عشان كلكم تكسبوا. يا نهار اسود، ايه اللي ممكن اكسبه وانت مش موجود؟ احمد اخوكم لما راح ادى لكل واحد فينا فرصه عشان يصلح دنيته، وانا فرصتي ان انا امشي وابعد عنكم. لا يا خي، ما تعملش زي جدي وتسيب جدك. هو حصل ايه وياد؟ جدك فيه ايه؟ جدي جالي وقعد معايا ووصلني عليكي، وقال لي ما اقولش لحد انه ماشي ومش راجع تاني. هو انت كنت عارف يا سيد ومخبي علينا؟ امال جه ليه؟ خدنا في حضنه ليه؟ عشان ابوك ما بقاش قادر يعيش عيشه غير اللي شافها في السجن، عايز يبقى لوحده. وانت هترتاح لو بعدت عني؟ روح تفرقنا يا نصر لو بعدت عنكم. موجة خلصت بس اللي وراها مش هيحلوني، واول ناس تقع في رجلينهم انتوا. بقول لك يا اخويا، لو انت بتحب اخوتك بصحيح خدني معاك. انا مراتك، واللي يجرى عليك يجرى علي، ان شاء الله حتى يموتوني. بس سيبنيش يا سيد. ما تصعبهاش عليا يا ميسا. انت اللي ما تصعبهاش عليا يا سيد، حرام عليك. انا ما صدقت ان احنا اتلمينا، يعني هي اسمتي على هنا تبقى اليومين دول؟ غصب عني يا ميسا، ورقتك هتجيلك عشان تبتدي حياتك ودنيتك من جديد. عدم دنيتي كلها لو انت مش فيها. ما تقولي حاجه يا نصر. ما عادش في راجل في البيت ده غيرك. شيل يقعد على قد ما تقدر، بس هو الحمل يزيد عليك ياخدك وتقع وتوقع اللي حواليك. بلاش يا اخوي، ما تمشيش والنبي يا سيد. رجع هنضيع يا سيد، ما تسيبناش يا سيد. ابوس ايدك يا سيد، ما تسيبناش. دي حرب يا نصر، ومحدش عارف الضربه جايه منين وازاي.
لو وقفت لوحدك هيتكتروا عليك يا اخو، ولو سبتنا لوحدنا هيخلصوا عليك ويقهروا قلبك. طول عمرك واقف في ظهرنا يا سيد، وبتعمل اي حاجه عشان خاطرنا. طب هنبقى في ظهرك المره دي، بس والنبي بلاش تسيبنا. ما تسيبناش يا خالد، ما تعملش فيها زي ما جدي عمل فيك، وشايلك ومشي. انت كبرنا يا سيد. جدي جدله، ملوش الا ولاد جدله.